الكيف خلقان منها وفيها اهما بيت اما رجل حطي تعالي مرؤى عما فيها في حبوش الليل الكيف خلقان منها وفيها وما دوم بيتأمر جرح الشريف تاريخ وعرياتها وما بيتأمر جرح الشريف تاريخ وعرياتها يا حبوش الثلاث شهور الصيفي بغيرك أشواك لكن فيكي مرج ظهور لكن فيكي مرج ظهور وكل ظهر بداخل عملاك وكل اكسينا فيك ريحة بخور وحتى الشمس بالأفلاك كل ما اعتادت نفك نور بتعمل فوقك تنزيها ما بيتأمر حبوش ملفش باب المرد المثماتك فيها عيوني بقابو دمعنا من البرد وقاب حرام المسكون في نحلي جاي من الجرد فاتش حد من نكموني ولما مرقت حد الورد نحن حذر الورد وصار يفتح صدره ويعطيها حطه من لما خلقنا بلبنان ما بتنسج علينا برد عنا انتاج وامكانه فينا للسلم وللحرب وفينا من لما خلقنا بلبنان ما بتنسج علينا برد عنا انتاج وامكانه فينا للسلم وللحرب ومهما تفرقنا الاديان وفينا طمعه شرق وغرب بيجمعنا حب الاوطان وارض الله حاميها يا حبوش الخلقان بعطف الشاعر مغموره حب ديني وايماني وصوره قلبي محفوره حفلاتك مالها تاني بكل اقطار المعموره ومسجد الصيف اللبناني راضي بين دواليها عروس الورد الفتان عروق خضرة كتاف وحمر بدلات بتعطي الوان الوردية لحدود السمر الوردية معروف الورد الفتان عروق خضرة كتاف وحمر بس ما تبتعطي الالوان الوردية لخدود الوردية وحفلات الشعر بلبنان هاي اول حفلة بالعمر الورد بنتبل بالبستان تيفتح عكرافيها عروق بشاعر مشهور وما تقل واكثر من هيك ويا موسى كانك مغرور بمحاد تفتح عيني وتعالى نخلي علينا الدور لا تزعل يا احمد بيك الليلي قدام الجمهور احتياجاتك من صفيها في عندي شعري سمعة فيني بتدعم من الغادي لكن ما عندي طمعة بالبيكون المصحابي وهالشب مثل الشمعة جاي يصفي لي حسابي في بعيونه كم دمعة ان شاء الله الليل بصفيها طبيب امر فنحكي شو نحن عيبو فات عرفنا عكل حال اسأل خيك موسى صغير شو قوتنا بكل مجال ونحنا ربنا عن صيف من لاقي بالصيف رجال ورجال مثلك يا سعيد بالدمعة من لاقيها عيوني محاسب ما يبلغ الحمد لله فرصي همي ندري مين الكاتب له كل ساعة عم شوفه بزيه ما صرني وصاني مبلغ
ما ترضي وعم يبكي حتى يجيب له اللحوظ المستحليه. بكيتوا ما عاد بكي في هاللعب الولادي. انصر لازم نعمل تحقيق ونزل اسرار المخفيه. اللعب الخرج التقريب شايف هالابن بكي وليلج بيغطى وبيفيق وما من ايده وما بيرخيها. شفتك عم تبكي وحزنان وفي عسلمك تنهيدي من محل اللعبة العمران جبت لك لعبة جديدة. ولازم اقدم لك برهان عشو حاملها بايدي حاملها بايدي منشان وقت اللي بشوفك زعلان تصير بخسخس لك فيها. اسم الله حولك عندك ذوق بيخجل فيه اغراب البين. اوعى تتخسخس عندك ذوق ونحن عرفنا الصوت منين. اوعي احنا تجاقي عالذوق وحامل خشخيشات اتنين وحدي فوق كتافك طوق ووحدي بايدك خليها. يا محاسب في كف الزال مطرح ينفع رسمالك يا ليتك بالصحرا خيالي وما بتغني احلالك وما بتغني احلالك. عني قول ما بينقال واحكي شو اللي عبالك مش اول مرة الاطفال بتهين اللي مربيها. الحاسب بالمرة عدنان واحمد بلش يتأدى جاي تربي فنان وبعده هو مطربة يا روكب سنك تعبان داري حالك وتخبى موسى مسيطر عالميدان وساحب جرد ناديها. اسم الله حولك وحواليك يا زين الشبان المرد. اسم الله حولك وحواليك يا زين الشبان المرد بتعرفه ما بت عليك بتتسلح في جلد القرد. اسم الله حولك وحواليك يا زين الشبان المرد بتعرفه ما بت عليك بتتسلح بطباع القرد. لما تبعد عن علي بتناديها ساحل جلد لكن لما تقرب ليك الكلمة عتابك بتموت وما بتسترجي تكفيها. احسن لك طنش يا شريك بلكي تخلص من ظلمي واقف فريح مثل الديك طاع الله يحقق حلمي. ولما بتعرض عدعيك مبعود تكفي الكلمة بتركها وتبلش فيك حتى جنابك بس بجوع من الكرباج مطعميها. جبت الكرباج بهالحي وهالحكي استغني عنه وجيب من الورد العلمي وطعم اخلاقك منه. بتعرفني بيك وشوي لكن ما بتعرف انه يلي بيتطاول عالبي انه يبسك ايده بترتد مفقود من خلاليها. يا بيي يا بيي فتح عينيك طولك ما عاد في منطيق طارق ما نشتاق عليك ومالك غير السكر رفيق ومالك خيي من فضل ايديك بيغمى من الجوع وبيفيق وابن البيكون بيوعي مش لازم الا بالعدل بروح البي يداويها. تنقول اتبخلت عليك وعطفتي دولة عحياد ما بيسوى تعاملني هيك وتحلو دقني بلا بولاد. تنقول اتبخلت عليك وعطفتي دولة عحياد ما بيسوى تعاملني هيك وتحلو دقني بلا بولاد. خلق بتفتح عيني وبكرة بس تجيب ولاد رح ترجع ضربة ايديك بعيونك تسترقيها. ابنك جوزت وبكير همه طار على قلبه تارك ع الله بتدير بلكي الموقف بيحدوه. بخاف يجيني طفل صغير ويطلع عقله عجبته وكون
الدربي وحدي يصير هم الابن وهم البي وكيف العلم بخبيها ان صوت جيب ولاد صغار يكونوا عقياتك لكن مثل الجد يكونوا كبار ويبنوا للمجد مساكن العيل يبني مثل الدار بيحمل هالركن الماكن وشو نفع بيوت الاحرار وما طلعت للبانيها.